من بعد هذا الفيديو هذا ما عمرك توجد الحرشه، ضروري توجد هذه الطريقة هذه ديال هذه الفطيره هذه اللي كتجي رائعه. تبع معايا باش نوريك الطريقه، سهلة وبسيطه، مكونات اقتصادية وكتوجد في واحد المدة اللي قصيرة. الاخوان تبع معايا، ولا عجبك la vidéo خلي واحد القيمه، ما تخسر حتى شي حاجه، شي دعوه ديال الخير باش المرة الجاية نخليك فيديوهات اللي هي جديده. وما تنساش دير الحركة ديال ال explore ودير save الفيديو باش تولي ليه مرة اخرى. تبع معايا الطريقه. بالنسبة للمكونات، حنا نحتاجو كاس ديال الدقيق الابيض على هذا الشكل، نضيفو في واحد الاناء، وغادي نضيفو كاس كبير ديال الفينو على هذا الشكل هذا. نضيفو نص الكمية ديال الدقيق الابيض هي ديال الفينو. هنا غادي نزيدو معلقه ديال السكر، خمارة الفورية معلقه كبيره، وغادي نزيدو هنايا خمارة كيميائية وشوية ديال الملحة كما كتشوفوا. هنا كنغربلوها ضروري. من بعد الاخوان كنحاولوا اننا نخلطوا داكشي مع بعضياتو بهذا الشكل هذا حتى انه كيولي متجانس قبل ما اننا نضيفوا الماء. هنا غادي نزيدو ثلث ديال الكاس ديال الزيت وغادي نخلطوا كما كتشوفوا بهذه الطريقة هذه حتى ان الخليط ديالنا كيولي على هذا الشكل هذا. من بعد الاخوان كنزيدوا الماء شوية بشوية حتى يولي القوام ديال العجينة على هذا الشكل هذا. ما تحاولوش انكم تعلكوا العجينة ديالكم، ولكن غير نحاولوا اننا نجمعوها كما كتشوفوا بهذه الطريقة. هنا غادي نزيدوا شوية ديال الجنجلان والسمسم وغادي نخلطوا بشوية ديال الماء كما كتشوفوا. هنا درنا جوج ديال الكميات، واحدة فيها السمسم والاخرى عادية. donc كما كتشوفوا كتقرصوها فوق السطح ديال المطبخ بهذه الطريقة هذه. من بعد كنحاولوا اننا نقطعوا الحواف ديالها بحال هذا الشكل هذا باش انها تجي متساوية. كنسخنوا المقله ديالنا وكنضيفوها الاخوان فوق المقله، وهذه هي النتيجه، كتجي هائلة الاخوان. كما شفتوا الاخوان فراه كيجي فيها واحد المذاق اللي هائل وحسن من الحرشه اللي كنديروها في الدار. وهذه هي النتيجه. وإلا عجبك الفيديو خلي واحد القيمه، تخسر حتى شي حاجه، شي دعوه ديال الخير باش المرة الجاية نخليك فيديوهات اللي هي جديده، وبالصحه والراحة.